هذا ماشي بودكاست، هذه فقط غير فلاشات ديال داكشي اللي جاي من القدام، فهمتي؟ ما كنتلاقاش معاه بزاف، ولكن هو خدام وانا خدام، انا ما مشغولش بزاف، هو مشغول بزاف. الوقيته اللي كنديرو في بالي كيصوني، او شوف هاد اللعيبة اللي خصني نقولها لك اليوم باش عيطتي، اقسم بالله العلي العظيم الا درتك في بالي، قلت واخا تكون 6 غتصوني لي ونقول لي غنتلاقاو وانت تعيط لي، ويلا صليت راسك، اقسم بالله اخي، وحق الله اخي راني هاد النهار هذا اللي كيتصور فيه هاد الفيديو هذا راه نهار spécial، وحق الرب راه ما يمكنش. كيفاش بديت اخاي صاحبي؟ سبحان الله العظيم، ملي كيكونوا عندك صحاب كتشاركوا في نفس ال vision، نفس الرؤيه، انكم باغيين توصلوا، كون اكيد غادي توصل. وتا هذاك عامل الوقت كيقصر، يعني كنتي غتوصل في 5 سنين، كانت عندك الرفقة الصالحة والرفقه اللي باغا تزيد قدام، تبقاش 5 سنين، المهم تولي 3 سنين، تولي 4 سنين، المهم كتوصل، كتسرع الوتيره ديالك. حاول تنقي صحابك، ماشي تنقي صحابك بهذاك المثال اللي كيقولوا هما، كيقولوا الاخرين ما تبقاش معاشر مع بنادم اللي ما ينافع والو. هذا المثال انا نشرحه لك شنو هو. تخلي العلاقة ديالك مع بنادم مزيانه، ولكن كتنقي وانت خارج من الدار عند من غادي تمشي تجلس، فين البلاصة اللي غتجلس فيها. ريحتي في الدرب، في الدرب راه ما يتطوروش لك الافكار، غتبقى ديما تخسر الهضرة على هذا هنا، هذا ما خدامش، هذا كذا، هذه بحال هكا، والو. ريح في كافي مع شي عشير بحال حمزه. الفيديو الجاي غادي نهضر لكم على حمزه، غنكون بوحدي في الدار غنهضر لكم على حمزة بزاف. حيت عقل واحد ماشي هو بزاف ديال العقول. الا كانوا عقول كتار، عقول راقيه، عقل راقي كيفكر وكيطمح وكيطبق، اكيد غادي يكون عندك واحد ال résultat احسن، غادي توصل شي حوايج ما كنتيش انت راسك انت بصح، كون اكيد. وهادشي سبحان الله العظيم، حنايا الحمد لله وصلنا شي حوايج، اللهم لك الحمد، بصح ولكن كاين الامتنان، ديما كتحمد الله وكتشكر على ابسط الحوايج. كلما انت غادي وكتطلع كتحمد الله ديما على اي حاجة طرات. وبطبيعة الحال هادشي مهم بزاف بزاف بزاف، اللي هو الانسان يبقى قريب من الله باش ان حياته تكون ما كتحس. Free audio post production by Alphonic.com.